القرآن وحي تكلم به الله على الحقيقة، ليس بسحر ولا كهانة ولا حكاية ولا عبارة ولا أساطير الأولين. ومعتقد أهل السنة والجماعة أن الكلام صفة ذاتية فعلية لله، تكلم في الأزل ولا يزال متكلما متى شاء وبما شاء، والكلام له جل ثناؤه صفة كمال. وحسبك تعظيما لكتاب الله أن تستحضر حال قراءته أنه كلام الله، جاء إلينا كاملا تاما لا خلل فيه ولا زلل، فيطمئن له قلبك وتسكن له روحك وتنتفع به غاية الانتفاع. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.